مثل ما تعودتوا عم نطل عليكم يوميا على شاشة ال MTV ونهيلكم طريقة ال shopping مع Shopping by Best Seller. اغراض متنوعة ومميزة واسعارها كتير مقبولة. انتوا قاعدين بالبيت بدكم بس تتابعونا وتختاروا ال item يلي بهمكم، تتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم من دون اي كلفة اضافية وين ما كنتوا بلبنان. تنمسح البلاط والباركيه بنعطى الهم الدلو والممسحة. مع Eco Spray Mop ما بقى نتلبك بكل هالغراض. Eco Spray Mop بيجي معها خزان بنحط فيه المي والمسحوق ومزود بمرشة بتخلينا نتحكم بكمية المي يلي بدنا نحطها على الأرض. هالممسحة بتبرم 360 درجة وبتفوت بالأماكن الصعبة تحت الخزانات أو تحت التخت، وما بقى بتترك أي أثر لرطوبة لأنه ممسحة ال Eco Spray Mop مصنوعة من الميكروفيبر، يعني بتشيل الغبرة وبتمسح وبتنشف بنفس الوقت. Eco Spray Mop بيجي معها ممسحتين ومكفولة لمدة سنتين، وفيكن تحصلوا عليها ب $29 بس بمجرد الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55، وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. صار فيكن تحضروا الايس كريم على الطعمة يلي بدكن اياها واللي عبالكن اياها بطريقة كتير سهلة وبسيطة وسريعة مع ice cream maker يلي سعرها بس $68. Ice cream maker هي مكنة لصنع البوزة بالبيت بطريقة سهلة والأهم كتير healthy، لأنكم فيكن تعملوا بس من فواكه بلا ما تزيدوا عليها حليب أو سكر وتصير أدسم. لتستعملوها بدكن تفتحوا الغطا من فوق، تنزلوا الفواكه يلي بدكن، وهون بدي الفت نظركم انه فيكم تحطوا نفس النوع او تشكلوهم ورا بعض حسب كيف بدكم تقدموهم، وهيك بينزل عنا اطيب بوزه للتقديم بوقت كتير سريع. واكيد الفواكه كلها بدها تكون frozen او مفرزه. حتى اذا عبالكم تدسموها اكثر فيكم تكسروا مع الفواكه بسكوي او تحطوا حبوب شوكولا او يلي بدكم اياه. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 واحصلوا على ice cream maker بس ب $68 free delivery وين ما كنتوا بلبنان. صرنا بعصر الشباب تهتم بأناقتها ونظافتها مثل البنات، من هيك صار في مكانات متطورة تساعد على هالشي. Groomer Pro سعرها $30، هي مكنة حلاقة بتشتغل على البطاريات، شغلتها تحلق الشعر من دون أي وجع أو علامات على الجسم. هالمكنة multiple use لأن فينا نستعملها لكذا منطقة بالجسم يلي هن الدقن، الشوارب والسوالف، وما بتسبب ولا جرح لأنه شفرتها stainless steel. مش بس هيك، حتى فيكم تستعملوها لإزالة الشعر من الدينين، الأنف والجسم مثل الإيدين أو أي مكان آخر. Groomer Pro مكفولة على مدة سنة، بتوفر عليكم وقت وفيكم تستعملوها انتو ببيتكم بلا ما تقصدوا الحلاق تبعكم. ب $30 بتوصل لعندكم من دون أي كلفة إضافية وين ما كنتوا بلبنان بمجرد الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55. إجمالا مشكلة الوزن إلها حل، بس شي مرة فكرتوا بمشكلة الطول؟ مع Smart طول رح يزيدوا طولكم بشكل كتير سهل ومريح. هالقطعة المصنوعة من مادة ال rubber فيكم تحطوها بال shoes من جوا، وهي كفيلة بأنه تزيد لكم طولكم لحدود 5 سنتيمتر. Smart طول ما بتسبب وجع وما لها أي عوارض جانبية بفضل المواد المريحة المصنوعة منها. قطعة ال rubber بتاخد شكل الإجر جوات ال shoes، وهيك فيكم تتحركوا برياحة من دون ما تزحتوا أو تتضايقوا بالمشي. مع Smart طول صار فيكم تستغنوا عن أحذية الكعب العالية اللي بتتعب وبتوجع الظهر، وهيك فيكم تلبسوا حيلا shoes مريح وتحصلوا على طول يلي بدكم إياه من سنتيمتر لحدود 5 سنتيمتر. ما عليكم إلا إنه تحطوا قطعة من Smart طول جوات ال shoes، وهي كفيلة بإنه تزيد لكم طولكم وما بتسبب لكم انزعاج. Smart طول مصنوع من مواد مريحة مثل ما قلت لكم، ما بتعرق الإجر، يعني ما بتسبب انزعاج، وجع أو حساسية، وبتضاين لفترة طويلة. ب $20 فيكم تحصلوا على Smart طول، والعلبة بتتضمن 10 قطع وكل قطعة سنتيمتر واحد. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم بلا أي كلفة إضافية وين ما كنتوا بلبنان. لكل يلي حابين يخسروا وزن ويعملوا ديتوكس لجسمهم وبنفس الوقت يستفيدوا من مورينجا يلي هي كمان مضاد للأكسدة ومؤخر للشيخوخة، ما إلهم إلا يستعملوا Moringa Tea. المورينجا هي ثمرة شجرة المعجزات المعروفة عالمياً ب miracle tree يلي معمول عليها أكثر من 900 دراسة، وكل دراسة بتأكد على فوائدها الكتيرة والطبيعية 100%، لأنه ما فيها أي عنصر اصطناعي أو مواد حافظة. والدراسات كلها بتأكد أنه المورينجا فيها فيتامينات A و E، فيها كالسيوم، بوتاسيوم، حديد وبروتين أكثر من حيلا فواكه ب10 مرات. والأهم أنه مورينجا بتحتوي على ال amino acid يلي موجودة بس باللحمة، وهلأ كل ال vegetarian صاروا قادرين يعوضوا ال amino acid يلي مش قادرين يحصلوا عليه لأنه ما بياكلوا لحمة. مش بس هيك، المورينجا فينا نشربها إذا بدنا ك ice tea، ما قلنا إلا نسقعها ونشربها. مختصر مفيد، المورينجا هي حارق سريع للدهون، مطر للمعدة، مقوي للضفير والشعر، منقي للبشرة، مؤخر للشيخوخة ومضاد للأكسدة. هلأ صار فينا نخسر وزن ونظهر كل السموم من جسمنا ونستفيد من كل هال vitamins الموجودين فيها. العرض هلأ 3 علب Moringa Tea ب35 دولار. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55 واحصلوا على مورينجا وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. مين منا ما بيعاني من أوجاع الظهر والرقبة، إن كان بقعدتنا الغلط بالمكتب أو إذا بحكم شغلنا عنا سواقة لوقت طويل أو بأي عمل متعب بنعمله بحياتنا اليومية. Royal Posture مشد بينلبس على الظهر لتجليس العمود الفقري وانحناء الظهر. مش مثل غيره من المشدات، مصمم بطريقة كتير مريحة لما يزعج بالتنفس، وحتى فيكن تلبسوه تحت التياب لأنه منه سميك وما ببين. ولكل شخص عنده disc أو تكلس ما له غنى عن Royal Posture. بسعر 30 دولار بس وصل لعندكم من دون أي كلفة إضافية، وهو كفيل للتخلص من أوجاع الظهر والرقبة. ما لكم إلا تتصلوا على best seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم دايما تتصلوا على best seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على ال MTV.